كي داير حنا كي داير؟ شباب. تيتا. المهم حاجة الله يبارك ما شاء الله الببوش هنا. انا عندي واحد صاحبي من عنابه رمزي، والبارح عيط لي قال لي راه في قلبي هذاك ببوش اللي ناكله عندكم. مرحبا بكم، ببوش ما شاء الله مليح الكل شيء الله يبارك. حس كثريه العائلات في الغرب الجزائري يموتوا على هذه الاكلة. واه حنا surtout في هذا ال moment تاع النو وقاعد دروك تاع البرد يكثر، ثم ما شاء الله تاكل حاجة اللي ما تندمش عليها. احنا الغرب كاع يتبعوا شغل كاع العادة، لقيناهم ياكلوا الببوش رانا ناكلوا الببوش. احنا مع سكريه اصلا ناكلوا الببوش. قال لك حلزون بنين معمر فيتامين. هي خاصة في وقت البرد هكا الناس كاع. واه مليح طيب الله يبارك مع الطرقايه يلا صوص تاعها الله يبارك. عندنا ببوش بنين معمر فيتامين. احنا الببوش معروف في الغرب. وعندنا الببوش معروف في الغرب الجزائري وخاصة في ولاية وهران. احنا هنا في ولاية وهران عندنا قبول كثير على l'escargot، على الببوش. عندنا أكلة الببوش أكلة غنية عن التعريف، زعما كاينة كل الغرب الجزائري يتناولها ويعرفها، وعندنا طريقة خاصة نخدموها بها. الأولى اللي لك انك تصوموه، وهي اللي لك تنقية غاية، هي طريقة تحضير كاع في الخسي، اللي لك تغسله غاية، تغسله فايت 5 خطرات. وعندنا هذوك الاعشاب تاع اللي هي النوخه والزعتر والعرعار عندنا ثاني جلوف تاع الرمان، عندنا الفليو، وعندنا اعشاب واحد اخرين ثاني نديروها فيه. لا الحمد لله كاين اقبال كبير على الببوش.